اهم نقطه في اختيار الشامبوان ديالنا شنو هي؟ حاجه مهمه. شنو هو التعريف الشامبوان؟ علاش داروا لنا الشامبوان؟ علاش كيفضلوا يستعملوا هذا الشامبوان ديال بيبي؟ طريقه اختيار النوع ديال الشامبوان ديالنا. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم مريم. الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي مرحبا بكم. بهذه القناه كنحاول نقدم لكم كل ما يهم سلامه الصحه ديالكم والطرق ولي زابيتود اللي ممكن تتبعوهم باش تكونوا ان شاء الله في صحه جيده وتبان هذه الصحه الجيده على المظهر الخارجي ديالكم. كيف ما وعدتكم في الفيديو اللي فاتت، اليوم ان شاء الله غادي نحاول نعاونكم باش تختاروا الشامبوان المناسب اللي ما غيتسبب لكمش اضرار للشعر ديالكم ولا اضرار على الصحه ديالكم. اول حاجه قبل ما نطرق لهذا الموضوع غادي نهضر على شنو هو التعريف ديال الشامبوان. علاش داروا لنا الشامبوان؟ الشامبوان هي واحد الماده او لو شامبوان واحد الماده اللي كتساعدنا باش نتخلصوا من الزيوت الدهنيه الزائده على فروه الشعر فقط. دونك غادي نعاود نشرحها بواحد الطريقه بسيطه. في السوق كنلقاو بزاف د الانواع والاشكال ديال لي شامبوان. مثلا هاد جوج اونتي شوت ضد تساقط الشعر، كنلقاو ضد القشره، كنلقاو بالنسبه للناس اللي الشعر ديالهم مفتوح كلاغ اولا مصبوغ اولا معالج بالصبغات، كنقدروا نلقاو ان شامبوان ريباراتور من انواع واشكال مختلفه، و دي فوا كيديروا حتى دي بارفان كي سون ديفيرون. دونك هاد لي شامبوان شنو هي الوظيفه الاساسيه ديالهم؟ انهم يغسلوا لنا فروه الشعر من جميع الدهون الزائده. هاد الدهون الزائده وطبعا الاوساخ ديال الايام العاديه، لاننا كندوزو حدا لي فواتور، كنكونوا ممكن نكونوا ساكنين حدا المعامل، يعني طبعا الشعر ديالنا كيتاثر بديك الاوساخ ديال لونفيرونمون اللي داير. اول حاجه غادي نتفقوا عليها هي عدد مرات غسيل الشعر ديالنا. شحال من مره خصنا نغسلوا الشعر ديالنا؟ عدد مرات غسيل الشعر كتحدد حسب نوعيه الشعر. الا كان الشعر ديالنا دهني، انا كنكررها دهني يعني كيتزيت لنا فاسيلمون، كنغسلوه جوج ديال المرات في السيمانه با بلوس، جوج ديال المرات في السيمانه. والا كان الشعر ديالنا جاف اولا معالج بالصبغات اولا تالف يعني جاف بزاف، كنغسلوه مره واحده في الاسبوع. انا عارفه غتجيكم عجب مي نو سي فغي، خاصتنا نغسلوه مره واحده في الاسبوع. علاش؟ انا نشرح لكم علاش. سبحان الله الجسم ديالنا كيخرج لنا واحد الماده في الراس ديالنا اللي كتسمى لو سيبوم. هاد لو سيبوم عباره عن بحال واحد الزيوت اللي هو كيعتبر الغذاء الاساسي والرئيسي للشعر ديالنا. يعني هذيك هي باش كتغذى الشعره وكتكون فواحد الصحه جيده وما كتتلفش وكتكون باينه فيها هذيك اللمعه، يعني كيبان ان الشعر ديالنا الي سان مزيان. حنا الا بقينا كنغسلوه بزاف، يعني كنغسلوه بزاف ديال المرات، كان داك لو سيبوم كنقضيو عليه. دونك الشعر ديالنا دائما ما كيكونش مغذي، كيكون عنده لمعه ناقصه بزاف وما تيكونش في صحه جيده، دغيا دغيا كيتكسر، يعني ما كيكونش مشبع. ثاني حاجه غادي نهضر عليها طريقه اختيار النوع ديال لو شامبوان ديالنا. حتى النوع الشامبوان ديالنا خصنا نحاولوا اننا نتبعوا داك لي انستركسيون اللي مكتوبين في لي شامبوان. الا كان الشعر ديالنا دهني غادي نستعملوا لي شامبوان الناس اللي الشعر دهنيين، الا كان الشعر ديالنا جاف غنستعملوا لو شامبوان ديال الناس اللي عندهم الشعر جاف اولا معالج بالصبغات. والا كانوا عندنا اطفال خصنا نشريو لهم شامبوان خاص بالاطفال. انا نعطيكم مثال بسيط. مثلا هذا هنا كاتبين لنا بوغ لي شوفو غرا، يعني بالنسبه للناس اللي عندهم الشعر دهني. من الاحسن انهم يستعملوا هاد لي انستركسيون. طريقه استعمال هذا الشامبوان واللي كنلاحظ بزاف ديال الناس كيستعملوه بطريقه خاطئه بزاف. لو شامبوان ماشي كنجيو كنحلوه وكنديروه بحال هكا اولا كنكبو فوق الراس ديالنا وكنبقاو كنغسلوا الشعر ديالنا، لا. لو شامبوان خصو يكون ديلوي في الماء، يعني غادي نخلطوه في شويه د الماء غنحركو عاد غادي نغسلوه. لو شامبوان كيدار فقط على فروه الراس، كنغسلو فروه الراس ومن تما كندوزو حتى لاطراف الشعر ديالنا.
طبعا الناس اللي غيسولوني واش ممكن نستعمل دي ميلور ونستعمل لي سوان دو شوفو ديالي اولا لي ماسك ديالي، نعم ممكن تستعملوهم، ولكن ما خصنا نحاولوا ما نفوتوش من ديك 3 حتى ل 5 ديال الدقائق ونغسلوا الشعر ديالنا. اهم نقطه في اختيار لو شامبوان ديالنا شنو هي؟ حاجه مهمه وخصنا نتعلموها ونترباو عليها، لان هي اهم حاجه. خاصنا من هنا لفوق ان شاء الله كاملين نحاولوا نختاروا واحد لو شامبوان سون بارابين، سون سولفات وسون سيليكون. هاد 3 المواد اللي هي مواد خطيره جدا اللي كتاثر على الصحه ديالنا. بزاف ديال الناس نساء ورجال كيوصلوا لسن 35 سنه 36 سنه كنلقاو بلي ان الشعر ديالهم بريسك طاح. علاش؟ الاسباب هو اختيارات لي شامبوان اللي ماشي مزيانين من لو ديبي. غنشرح لكم علاش هاد 3 المواد خطيرين بزاف، غنشرح لكم واحد بواحد. غنبداو بلو بارابين. شنو هو هاد لو بارابين؟ لو بارابين هي ماده محافظه فقط، سي اون ماتيير كونسيرفاتريس اللي هي خطيره جدا ورخيصه بزاف، ومع الاسف كنلقاوها في بريسك تو لي شامبوان و لي جيل دوش في مواد تجميليه. هاد لو بارابين مع الاسف خصنا نكونوا اكيدين منها ماده مسرطنه 100%. المكون الثاني هو لو سولفات. شنو هو هذا لو سولفات؟ لو سولفات هي ديك الماده اللي كدير لنا الرغوه بزاف. حنا فاش كنلقاو الرغوه كيعجبنا الحال، نو، هذيك الرغوه شنو كدير؟ الرغوه كدور وكتلف على الشعره وكتحيد منا جميع الزيوت اللي كيكونوا كيحميونا الشعر ديالنا، يعني الزيوت الزائده والغير الزائده. ديك الشعر ديالنا فاش كنجردوه من ديك الزيوت اللي كتحميه، يعني كيولي عندنا الشعر كيتضرر بالششوار فاسيلمون، الشعر كيولي باهت متكسر وكيولي مكهرب، الحراشيد الشعر ديالنا كيتحل وكيولي عندنا الشعر مكهرب وكينوض لنا القشره. هذه شي حاجه كونوا اكيدين منها. واخيرا المكون الثالث اللي هو كنعتبره اخطر مكون هو السيليكون. شنو هو السيليكون؟ الا استعملتي اي شامبو على الشعر ديالك ولاحظتي انه دار لك واحد المعجزه، الشعر ديالك رجع طبر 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 بزاف، هذاك الشامبوان كوني اكيده او كون اكيد انه فيه السيليكون. شنو كيدير هذا السيليكون؟ السيليكون هي واحد الماده اللي كتغلف الشعر ديالنا. فاش كتغلف الشعر ديالنا ما كتخليش يتنفس، ولا ما تنفسش الشعره واحد المده كتموت، كتساقط وكتتلف البصيله ديالها، وإلا تلفت لنا البصيله ما عمر غادي تنوض الشعره في ديك البلاصه. اذا حاولوا وتعلموا وزيروا راسكم انكم تاخذوا واحد لو شامبوان لي سون بارابين سون سولفات و سون سيليكون. غنعطيكم مثال، انا هادشي كنديرو غير مثال، هادشي ماشي اشهار. كتحاولوا تقراو دي انستركسيون هنايا، كاع لي انستركسيون كيكونوا في هاد البلاصه. مثال هذا انا هنا هيا لا سون سيليكون اي سون بارابين، وهنا دايرين سون كولورون. هذا كمثال. اولا غنوريكم بلايص اخرين فين ممكن تقراوهم، اولا دي فوا كيكونوا عندنا لي انستركسيون في هاد البلايص ما فيها حتى شي عيب انني قبل ما نشري لو شامبوان ديالي انني نشدو ونقراه. ما غادي ندير ليه حتى 3 ديال الدقائق، غادي نتاكد واش انه فيه هاد المواد هادو اللي هما خطيرين على الشعر ديالنا وعلى الصحه ديالنا او لا ما فيهمش. نقطه اخيره غادي نحاول نشير ليها، بزاف ديال الناس كيفضلوا انهم يستعملوا لي شامبوان ديال لي بيبي. غنسولوا هادو من هنا، كيفضلوا انهم يستعملوا لو شامبوان دي بيبي. علاش كيفضلوا يستعملوا هذا لو شامبوان دي بيبي؟ لان فيه كيماويات اقل، اذا في النظر ديالهم انهم غادي يكون عندهم اضرار اقل. هي من واحد الناحيه فهي صحيحه لان بصح كيماويات اقل، ومن ناحيه اخرى فهما كيضيعوا الشعر ديالهم بلا ما كيعرفوا. انا نشرح لكم لو شامبوان ديال الاطفال اولا لو شامبوان ديال لي بيبي مصمم في واحد البي اش اللي هو 7.4، واحد لو بي اش نوتر. هاد لو بي اش نوتر ليش كيصلح؟ هاد لو بي اش نوتر باش الا سبحان الله نزلنا لو شامبو على العينين ديال الاولاد ديالنا الاطفال اولا الرضع، الا نزل على عينيهم ما كيشوطهمش وما كيسبب لهمش الدموع وما كيسبب لهمش الاحمرار. هذا هو السبب الوحيد.
ولكن في البي اش 7.4 الشعر ديالنا كيولي متضرر. علاش؟ الحراشيف ديال الشعر ديالنا كيتحلوا. انا نشرح لكم. انا هنا درت واحد الرسم مبسط. هذه هي الشعره ديالنا، هكا دايره الشعر ديالنا بهذه الطريقه هذه. بي اش 5.5 اللي هو البي اش المثالي للشعر ديالنا. الشعر ديالنا كيسد الحراشيف ديالو، دونك كتكون عندنا نعومه اكثر، والشعر ما كيكونش متكهرب، يعني ما كيكونش واقف مكهرب. اما في بي اش ديال 7.4 او لا بي اش نوتر الشعر ديالنا كيتحلوا الحراشيف ديالو، وإلا تحلوا الحراشيف ديالو كيولي مكهرب، كتكون عندنا نعومه اقل وكيولي خشن، يعني ساهل باش يتكسر. الا كنا بغينا ناخذوا لي شامبوان الولاد ديالنا، يعني من غير الماركات اللي كنعرفوا اللي كيكونوا باينين، كنجي لهنا نعطيكم على سبيل المثال. كتقراو هنايا خصكم دائما تاخذوا لهم بي اش نوتر. كتجي كتلقاي هنايا كيكتبوا لك بلي بي اش اي نوتر. هذا كمثال. دونك الا قررنا نستعملوا لو شامبوان ديال الاطفال، نحاولوا ناخذوا دي ديميلور اللي يكون بي اش ديالهم 5.5 باش مور لو شامبوان ديالنا ديك الديميلور يتسدوا لنا الحراشيف د الشعر ديالنا باش ما يتكسروش، باش تكون عندنا نعومه اكثر وتكون عندنا نسبه الرطوبه عاليه في الشعر ديالنا. كنتمنى نكون فدتكم في هذا الموضوع، وإلا كالعاده عندكم اي تساؤل انا راه الاشاره باش نجاوب على جميع التساؤلات ديالكم.